قاعد ادور قصة حلوة عشان يعني انقلها لكم. لقيت قصة فنانة جدا بأحد الحسابات، قصة عجيبة وأثرها الاجتماعي علينا جدا كبير، فأتمنى منك قبل ما نبدأ انك تشترك بالقناة وتعمل لايك يعني، وإذا ما في عليك يعني خسارة تعليق، وخلونا نبدأ. القصة بعنوان السم الذي يقتل الرجال. تحكي القصة إن في يوم من الأيام في بنت جميلة تزوجت، بعد فترة ما قدرت تتفاهم مع زوجها، كانت تختلف معه بكثير من الأمور إلين ما تعب فيها الحال. تعبت البنت هذه، ومن كثر ما فتك فيها التعب صارت تفكر إنها كيف تنهي زوجها، بالعربي كيف اللي بعده عشان ما يحضروا الفيديو. بدأت تتكرر عليها هذه النية إنها تتخلص من زوجها، فلما نوت نية كاملة وخلاص مقتنعة إنها تسوي هذا الحل، أخذت نفسها الصباح وراحت لعند أمها. راحت بنية إنها تشتكي لها عن الوضع وتستشيرها بالحل. قالت لها يما أنا تعبت من زوجي وما عاد قادرة إني أواصل معها العيشة، والله ما عاد قادرة، أنا تعبت خلاص تعبت، أبي أتخلص منه، لكن يما خايفة إن أهله يعرفوا إني أنا اللي سويتها، وأريدك تساعديني بهذا الأمر لو كنت تقدرين. جاوبتها أمها وقالت ما عليك، أبشري وأنا أمك إلا أساعدك، لكن في شيء يا بنيتي، شيء بسيط أبيك تسوينه بالأول، وهذا الشيء أريدك تسوينه عشان زوجك ما يشتكيك لعند الناس وبعدين تصيرين يعني موضع شك بعد ما يموت. قالت لها بنتها قولي يما، وأنا هذا الشيء مستعدة إني أسويه مهما كان، أصلا مستعدة إني أسوي أي شيء مهما كان عشان أتخلص من هذا الرجال. قالت لها أمها طيب ما عليك، أنا بعلمك أمك وش هالشيء، أول خطوة لازم تسويها إنك تتصالحي معاه. قالت كيف أتصالح معاه؟ أنا ودي يا أمي إني أتخلص منه وتقولي لي أتصالح. قالت لها يا بنتي اهدي خليني اكمل، يا بنتي عليكي انك تتصالحي معاه عشان بعد ما يموت ما حد يشك فيك، بعد كوني اصبري وتجملي وزيني نفسك وصيري أميرة قدامه، صيري كأنك شابة بالعشرينات وتجذبينه بكل شيء، وبعد اهتمي فيه واعتني فيه بتفاصيله كلها، ولا منه تكلم اسمعي له وأعطيها الكلام الزين، أبشر تم سم حاضر، كل شيء يطلب سويه. كمان صيري مقدرة له والأهله، صيري صبورة معه وخلي أذنك صاغية لكل شيء يقوله لك، وإذا جيتي تتصرفي من فلوسه تصرفي باقتدار ولا تسرفين. حتى يا بنتي إذا إنه أعطاكي فلوس ما تكفيك لا تغلطين عليه ولا ترفعي صوتك عليه، واقعدي امدحي فيه واعطيها الكلام الزين، وهذا يا بنتي عشان يذكرك قدام الناس بكل خير. واذا انه مات ما حد بيشك فيك ابدا انك سويتي له اي شيء. ها يا بنتي وش قلتين؟ مستعده انك تمشي على الخطه هذه؟ قالت لها بنتها ابشري يما، وانا بنتك ولا اسوي الخطه بكل حذافيرها، وان شاء الله يما اني اكون قادره وقدها. قالت لها امها زين أجل خذي هذا السائل وحطي في صبوحه كل يوم وقت ما تجيبين له فطور، وهذا السائل يا بنتي حيقتله بالبطيء لمدة 30 يوم إذا طالت المدة. قامت بنتها وأخذت عفشها ورجعت بيت زوجها، ويوم أنها وصلت بيتها صارت تنفذ كل كلمة قالت لها أمها، وهي منتظرة متى يجي اليوم اللي تشوف زوجها نايم بلا قومة. مسكينة تبي تفتك من هالرجال ومن شره. لكن بعد يا اخوان ما خلصنا القصة، تابعوا عشان تشوفوا المفاجأة. ومضى اليوم الأول والثاني والثالث والرابع إلين ختمت 30 يوم. بعد ال30 يوم يا اخوان راحت البنت المسكينة صوب أمها، هلا يما كيف حالك كيف أنت، وأخذ وعطى من هذا الكلام، وبدأت معها بالموضوع. قالت لها يما أنا والله ما عاد في قلبي نية إني أقتل زوجي، ولا عاد إني أريد أتخلص منه، أحس إني صرت أحبه أكثر الحين. تغير الرجال يما، صاير لطيف جدا أكثر مما تخيلت، بس الحين يلا يخليك يما وش أسوي عشان أوقف مفعول السم هذا؟ وأنا صار لي أستخدم السم أكثر من 20 يوم يما، وخايفة زوجي يروح من يدي، تكفين ساعديني. جابت أمها لا تقلقي يا بنتي، اللي أعطيتك إياه كان مجرد سائل طعام عادي وما حيقتل زوجك ولا حيسوي شيء، بس يا بنتي انت اللي كنتي السم اللي حيقتل زوجك ببطء بالخلافات وبالتوتر وبكل شيء اللي كنتي تسوينه. فلما بدأت تحبينه وتكرميه وتعتزي فيه، انت بديتي تشوفي زوجك كيف بدأ تغير وصاير لطيف جدا معك. الرجال يا بنتي مو اشرار حقا مثل ما تتصورين، بس احيانا طريقتنا بالارتباط فيهم هي اللي تعكس وتحدد استجابتهم وردود فعلهم تجاهنا. خذوا العبرة، واتمنى من النسويات انهم ما يتفاعلوا معي يعني في أي نبرة، لأن القصة ما فيها أي نبرة من التبرئة لأي شخص، وأتمنى بإذن الله أن القصة يعني تكون قصيرة واستفدتوا منها.